اعطيني سبب ما تاخذني معك. انا رايح بشغل، والله العظيم رايح بشغل. ايه حتى لو خالتك فوفو بدها تروح معي. خدني معك. خلص روحوا انتم وانا بضل بالبيت هون. ما في مشكلة. تعال. ايه علي الحلال هالحل اذا بتحله لاخذك معي. بدي اشوف، مو بس بدي اياك ذكي، بدي اياك ذكي، ماشي؟ ايه. بدي اياك روح صلي على النبي. اللهم صل عليه. اللهم صلي على النبي. قولي اللهم صل على سيدنا محمد. معلم. ايه. بدي منك تفضل ترسم لي الدويرة وبقلبها نقطة بدون ما تشيل ايدك. علي الحلال اذا بترسمها. شلون؟ شو هو؟ ترسم لي دويرة. تعال إيه. لك مثلا ترسم لي دويرة هيك، اتفقنا؟ وبقلبها نقطة بس بدون ما تشيل ايدك. اذا بدك تحلها بدي اخذك معي. ارسم لك دويرة بدون بقلبها نقطة؟ إيه، بقلبها. بدون ما اشيل ايدي. ما بدك تشيل يعني القلم، ما ترفعه عن اعطيني قلم ثاني طيب. قلم ثاني؟ ايه. شو خص القلم الثاني؟ عشان ارسم لك دويرة بدون ما اشيل ايدي. برسم، بكتب نقطة بقلم واحد بقلم واحد بورقة واحدة. او ورقة واحدة. إيه؟ وبدك ترسم دويرة وبقلبها نقطة وبدون ما ترفع القلم عن شو اسمه. النقطة شلون بدي اخترعها؟ والله خلص ما في روحها. اسمع اسمع، صلي على النبي. بدك تحاول حاول، ما بدك انتحار. طيب إذا قلنا هي نقطة صفر. إيه؟ لا ما بتمشي، إذا حطينا نقطة هون. ايه. oh my goodness، علقت ايدي هلا. ما حلها وابشر بعزك. طيب هاي انساها، تمام؟ ايه. جينا حطينا دويرة. ايوه برافو عليك. وإن حصل واختلفنا او بيوم افترقنا شوقي نروح شوي. عنيني عنيني. يلا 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 شغل مخك، مو بس والله بدي اروح معك على حلب وبدي اجي معك واروح معك على حماه واجي على حمص. بدك تشغل مخك. إذا قلنا رسمنا الدويرة دويرة. ايه دويرة دويرة اكيد. ايه ايه بصير بلا نقطة. لا اجباري بدك تحط نقطة. يعني فوفو بتعرفيها انت؟ ايه. طيب خلينا نشوف فوفو. يلا حلي يا فوفو. شوف فوفو الشطورة الحلوة الأمورة. ها؟ لا هي انا حطيت النقطة، انا حطيتها. والله العظيم انك شاطرة، والله العظيم. حلو. عملت لك هو انت حطيت النقطة. لا انت حط نقطة. لا انا هيك صح؟ النقطة. حلا انا؟ لا هيك صح. انا لك لا مو صح، هي بس هي فكرة حلوة من فوفو. عرفت؟ يعني هي لقيت نقطة، هي لقيت نقطة وعملت لها دويرة وقامت خلصت. والله انك شطورة وحياة الله. بصير يعني ما بصير اخترع من هدول، من الحروف هدول او اكتب عليه دويرة وهيك. لا لا خلص حلا انا طيب تعال رهنك رهن. انا بعمل لك مثل هي بدون ما اشيل ايدي وما بتروح معي بكره. مثل دويرة بنقطة وهي. بدون ما اشيل ايدي. ايه. اتفقنا؟ لا. لك هاي يلا، سوي الدويرة تجربة. منو خرب لي اياها. ايه خلص اتفقنا، بعمل انا دويرة، اتفقنا، وبقلبها نقطة، وانت بكره محروم من الروحة. يا انت بتعمل دويرة وبقلبها نقطة وبتروح معي، شو بدك؟ ورقة واحدة وقلم واحد. ورقة واحدة وقلم واحد. ايه شو؟ شيل يلا، يلا بسم الله الرحمن لانه مخي صار سكر مو؟ هاي ورقة واحدة وهي قلم واحد، اتفقنا؟ ها؟ لا بلشنا. لا ما بلشنا ولا شيء. ها؟ ايه لا والله انا نسيتها. والله اذا ما حليتها لروح والله. بدي اشوف. ها ها اعتبر هي ورقة ما خاصة. ماشي؟ ماشي. بسم الله، انا كأني خربطت شوي. وانا كأني عرفتها شوي. لا ما عرفتها انت. معلم بتعمل دويرة هيك. هي شلت ايدي انا؟ لا. ها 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 ها. لساتني ما شلت ايدي، صح؟ صح. ها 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 ها. لا بدنا نروق، بدنا نهدى شوي. شلون؟ شلت ايدي فوفو؟ لا. ولا حطوا لك صلاة على النبي. حتى هيك ثلاث. اللهم صل على سيدنا محمد. هاي من ايدك. تمام؟ شخ.